مساء الحب، مساء الورد، مساء التيسير، مساء كل حاجة زوينة. اليوم غادي نهضروا على كيفاش تطوري من راسك وتكوني احسن نسخه من نفسك، وبالتالي توصلي للاستحقاق وتحققي كل حاجة كتمنيها. غادي نعطيك واحد l'astuce اللي ساهله بزاف ولكن غتعاونك بزاف في حياتك. اول حاجة غترسمي واحد الطابلو فيه 3 colonnes. اول colonne غنحطو فيه المميزات ديالنا، ثاني colonne غنحطو فيه العيوب ديالنا، وثالث colonne غنحطو فيه الاحلام ديالنا. بطبيعة الحال هنا الاحلام كنعني بهم اي حاجة ممكن انك تكوني كتمنيها، سواء مادية سواء معنوية. مثلا بالنسبة للاحلام المادية بحال الفلوس، بحال الطوموبيل، بحال الدار، بحال الخدمة مثلا. والاحلام المعنوية هي اي حاجة ممكن اننا نكونوا بغينا نبدلوها او بغينا نزيدوها في ال caractère ديالنا او في la personnalité ديالنا او في المظهر ديالنا ككل. اول حاجة ملي غتكتبي المميزات ديالك في ال colonne الاول، فانت هنا غتقدري انك تشوفيها وتحسي بها وتحمدي الله عليها وتقولي بصح انا عندي واحد المميزات اللي نستحق كل حاجة زوينة ونستحق ان تكون عندي الثقة بالنفس. ثاني حاجة مني كتحطي العيوب ديالك في ال colonne الثاني، فانت هنا كتقدري انك تحصريها، بحال نقولوا كتحصريها في واحد الزاوية، كديري ليها واحد la limite وكتقدري تشوفي عيب بعيب وتخدمي على كل واحد بوحده، وهنا غتولي تبان لك بانها سهلة وممكن انك تغلبي عليها. ثالث حاجة بالنسبة للاحلام، حتى هي ملي غتكتبيها في هذاك الطابلو فهي غتولي تبان لك هكاك في الواقع، وغتولي تبان لك بلي ساهله بزاف، وخاصك غير كل حلم تعطيه المجهود ديالو والوقت ديالو باش تحققيه. بطبيعة الحال مني دويت على العيوب فانا دويت على شي اشياء اللي بسيطة واللي ممكن نبدلوها، بحال مثلا عيوب في ال caractère، مثلا انا عصبية، انا متسرعه، فهذه حاجات اللي ممكن نخدم عليها بسهولة ونبدلها. اما بالنسبة للعيوب اللي تزادت معنا واللي ما يمكنش تبدل، بحال مثلا انا قصيرة، فهذه حاجة اللي ما يمكنش لك تبدليها وضروري انك تقبليها، وبالعكس خصك تقلبي على شنو اللي خلى هذا العيب بالنسبة لك انت يكون ميزة. اما بالنسبة للاشياء البسيطة بحال مثلا الشعار، او انا رقيقه، انا غليظة، فهذه كلها اشياء اللي تقدري انك تبدلي وتحسني منها. فطول ما الحاجة ما عجبكش حاولي انك تبدليها وتحسني من المظهر ديالك باش تكون عندك ثقة بنفس عالية. وخاصك تعرفي بلي سواء كنتي رقيقه او كنتي غليظة، كان شعرك قصير او طويل، فانتي زوينة وما خايباش. خاصك غير تعرفي تختاري الاشياء اللي مناسبة لك مزيان. الناس كان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى انكم تجربوا هاد la méthode اللي قلت لكم، غادي تعاونكم بزاف. وشكرا لكم بزاف اللي تبعتوني حتى هنا، بوسه كبيرة، كنحماق عليكم، سلامه.